هلا والله حبايبي، شلونكم؟ عساكم طيبين. مشتاق لكم هواية، آسف منقطع عنكم، لكن انشغلت بتجميع الخطوط. اليوم جايب لكم كيفية إضافة الخطوط لبرامج التصميم على أجهزة الايفون والاندرويد اللي تشمل أجهزة هواوي، شاومي، سامسونج. مثل ما تشوفون هسه لو دخلنا على برنامج البكسارت واختارينا صورة للتعديل عليها، مثلا على سبيل المثال نضيف نص، فتلاحظون هاي الخطوط فقط الموجودة. خطوط الأجنبي فقط، تدعم اللغة الإنجليزية فقط. اليوم راح نضيف أكثر من 900 خط عربي لهاي البرنامج. مثلا لو دخلنا على برنامج الفيديو إضافة نص، ما تشوفون هاي الخطوط أيضا الموجودة فقط. رابط الخطوط راح تلقوه بالوصف. بعد الضغط راح تطلع لكم الواجهة، انتم مجرد تضغطون هنا وتحملون الخطوط. نروح للملفات، نبحث عن ملف داونلود، ندخل للداونلود راح تلقون هذه الخطوط. تسعمية وثلاثة وتسعين خط. تحدد الخطوط كلها، نعطيها كوبي. نرجع إلى المجلدات الرئيسية، نختار برنامج البكسارت فونتس وننسخها هنا. نرجع ننسخها من جديد، راح نحتاجها برنامج. هذا ملف برنامج الفيفا، اختار فونتس كوبير. نكرر العملية، ننسخها. نبحث عن كلمة فونت،
مثل نسخوها كل مجلد بكلمة فونت. بعدين نرجع نتأكد بعد عملية النسخ، نغلق البرامج ونرجع نفتحها من جديد حتى نشوف الخطوط انضافت لا لا. خليكم وياي. مثلا اضافة نص، اضافة نص، ميديا تيك. نجي من هنا تشوفون الخطوط كلها موجودة انضافت. أكثر من 900 خط متنوعة. نرجع البرنامج الكين ماستر، نتأكد انه نظيف ايضا. برنامج الاكسارت، نضيف نص. اختار مع فونت، راح تلقون الخطوط كلها موجودة هنا. نشوف مجموعة كبيرة جدا من الخطوط. طبعا أجهزة الاندرويد تختلف عن أجهزة الاي او اس. هنا تقدر تضيف مجموعة كبيرة كلش. أجهزة الايفون تقدر تضيفها لكن قد ياخذ بعض الوقت. هلا والله حبايبي مرة ثانية. راح نتكلم شلون نضيف الخطوط على أجهزة الاي او اس اللي هي أجهزة الايفون والايباد. مثل ما تشوفون لحد الآن أنا ولا خط مضيف عندي. ندخل على الضبط فونتس، راح تشوفون القائمة فارغة. طبعا بعد ما تحملون المكتبة هي نفسها ترهم للايباد والايفون وايضا اجهزة الاندرويد. بعد ما تضغطون عليها تدخلون عليها راح تلقون من ايباد داونلود، تلقون بهذه الصيغة ZIP. تضغطون عليها ضغطة واحدة راح يصير عندكم ملف مثل هذا. بعد ذلك اللي نحتاجه هو برنامج iFont. الرابط مالته راح تلقوه بصندوق الوصف. تدخلون عليه مثل ما تشوفون واجهة البرنامج قدامكم. نضغط على import ونختار داونلود ونختار مكتبة خطوط ميديا تيك. مثل ما تشوفون الخطوط قدامنا. ننطي تحديد وسلكت تحديد الكل وسلكت all وننطي open. ننتظر شوية. بعد ما تختفي نسد البرنامج.
ونرجع نفتحها من جديد. شوفون الخطوط هنا نزلت قدامكم، مجموعة كبيرة كلش من الخطوط. طبعا اي خط اللي تريدون تشوفون شكله تضغط على الخط وعلى النوت باد. مثلا هذا الخط راح يطلع شكله بهذا الشكل. خطوط للرموز مثل هاي موجودة بيها مجموعة كبيرة كلش من الرموز. مثلا خط الربع، لا الخط أيضا. بعد ما تختارون من مجموعة الخطوط اللي تريدون تثبتوها نضغط على سيلكت ونضغط مثلا نحدد مجموعة من الخطوط، ثم تنطي تثبيت انستول allow و close down. بعد ذلك نذهب إلى الضبط، ننزل على عام، نختار عام، ننزل لجوا راح نختار البروفايل، نلقى هذا ظاهر قدامنا، نضغط عليه ننطي انستول ونكتب رمز السر للهاتف. بعد ذلك ننطي انستول وانستول من جديد، ثم ننطي دان. حتى نتأكد انه انضافت نضغط على جنرال ونضغط على الخطوط، راح نشوفون هذه هي الخطوط اللي حددتها انضافت. حتى نتأكد انه انضافت بالبرامج نخرج من هنا ونروح نفتح البرامج، مثلا برنامج الكي ماستر، نضغط هنا و شوفون هذا الخط انضاف قدامنا مثل ما تشوفون خط الجزيرة عربي، نشوفون الخطوط قدامكم. طبعا للأسف هذه ما تدعم برنامج البيكسارت. أنا دا أحاول ألقى لكم طريقة تدعم نقدر ننزل بها الخطوط على برنامج البيكسارت، لكن حاليا غير متوفرة. لذلك جبت لكم برنامج بديل للكتابة على الخطوط اللي هو برنامج الفونتو. أيضا الرابط مالته راح تلقوه بالوصف. تضغط عليه، برنامج بسيط جدا، واجهته كلش بسيطة. نضغط على اختيار صورة ومن ثم نختار صورة. بعد ما اختيار الصورة تنطي دان تم. إذا ردت تضيف نص مجرد ضغطة خفيفة على الشاشة راح يطلع لك هذا التكست وتنطي إضافة، تكتب الشيء اللي تريد تضيفه. ومن أيضا الخطوط راح تشوف هذا المجموعة الكبيرة من الخطوط موجودة عندك. مثل ما تشوفون هذه الخطوط انضافت قدامكم بهالشكل هذا. أيضا يدعم برنامج، تقريبا يدعم كل البرامج اللي تدعم خطوط النظام. أتمنى يا رب استفادتم من هذا الشرح. إذا احتاجتم أو حبيتم أشرح لكم عن موضوع ثاني اكتبوا لي بخانة التعليقات. طبعا هذا الفيديو إهداء لأحد المشتركين طلب من عندي طريقة إضافة الخطوط إلى البرامج. لا تنسون تشتركون بالقناة واضغطوا زر الإعجاب إذا عجبكم الفيديو وشاركوا مع أصدقائكم. وأتمنى يا ربي ما قصرت وياكم بشيء وخليت الشرح سهل على أكبر قدر ممكن. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله.